السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الاخوان؟ لاباس عليكم؟ بغيتكم ان شاء الله تكونوا دائما بخير وعلى خير. بزاف ديال الناس كانوا كيسولونا يعني كيفاش فاش كنساليو الخدمه، اي خدمه، شنو هما ال nettoyage، كيفاش غادي نيطوايا الرخام. يعني كيكون بزاف داك الشهوبيه كتكون ديال التراب ولا الوسخ، واخا كيتغلف كيتخلي دائما الغبره، فاش كيتسيق كتبقى دائما الشهوبيه عندك في الدروج، خصوصا ديال الرخام او الزليج او لا، المهم اغلبية الرخام ديال الدروج. والناس كيسولوا شنو كيفاش الطريقة ديال ال nettoyage. اليوم ان شاء الله كنشارك معكم واحد الطريقة بجوج برودويات وغادي ان شاء الله غادي تحكوا الدروج ديالكم وغادي يطلعوا زوينين، وفي نفس الوقت كيكونوا اقتصاديين. هادشي اللي كاين، ان شاء الله تكونوا ان شاء الله غادي تستافدوا من هذا الفيديو. خليكم ان شاء الله مع الطريقه. ها انتم الاخوان، عندنا هاد الكارطه هادي راه كيعرفها كلشي، قاعدة الحرش ديال الماء. هذا كيكون 400، ها هو 400 وكيكون 600. المهم 400 مزيان. بالنسبة للدروج كنشلل لهم شوية ديال الماء، كنحيدو منهم الغبره. طريقه كنحيدو منهم الغبره، اول حاجة كيتشطبوا مزيان، ومن بعد فاش كيتشطبوا مزيان كنجيو كنديرو ليهم يعني الماء بواحد ال produit. انا نوريه لكم، راه كاين في مرجان واحد ال produit في مرجان. انا كنصح بهم، كنصح اصلا حتى الناس، يعني لا من ناحية الزليج لا من ناحية يبعدوا على الكلور ويبعدوا على كل شيء. هذا راه خدام لكم، هو راه ماشي اشهار ولكن كنخدموا به. الصابون البلدي هو concentré، هذا سكريني غادي تلقاه في مرجان، كيدير شي 40 درهم تقريبا، وراه كيضرب. هو راه liquide ديال الصابون البلدي، ما كيكروش الزليج ولا الرخام. هذا كيتخلط مع شوية ديال الماء وكنقيو به الدروج. ومن بعد غادي نوريكم produit الاخر اللي تلقاو عند الدروغريه. حنا دابا غادي نشوفوا نديروا واحد المثال، غنشوفوا دابا الدروج كيفاش كانوا. ها هو دابا هنايا عاد نوريكم الطريقة. هذا راه كتلقاوه عند ال droguerie، ها هو سكرينيوه. ها هو هذا راه تسكرينيوه، ها هو الزيت ديال الرخام. هذا هو الاخر كيدار من بعد كيتنقاو الدروج وكيتحكوا بهذاك الكارطه حتى كيتحيد داك الشهوبيه وكيتنقاو، عاد كيدار لهم. بحال دابا نعطيكم انا مثال، شوفوا هاد الدروج دابا هادو راه تنقاو، ها هو يعني ولاو ال brillant ديالهم طلع فيهم كاملين، غاديش تبقى داك الشهوبيه. وهنايا هنا راه تنقى، ها هو تنقى هذا الرخام، غير هو هنايا مازال ما دازش فيه ال produit. ها هو دابا فاش كيتابليكا ال produit حتى كتنقى مزيان الحاجة، وكيتخلط كيدار بواحد البونجه بحال هكا بحال هذا الشكل. وشوفوا كيفاش غادي ترجع اللمعة ديال الرخام. ها هو كيدار غير بالبونجه، تحك بيه كلشي، فلينتا كتحك بيه ال crémaillère اي حاجة. وها هو كنشوفوا دابا الفرق ما بين هاد هنايا فاش واقف هنا وهاد البلاصة هادي، مباشرة رجعت اللمعة ديالو. هذا كيقضي على الشهوبيه وكيقضي على كل حاجة عندها علاقة بالشهوبيه. ها هو شو دابا غنجي غنشوفو فيه، ها هو، وما تكثروش منه حيت كيزلق. ها نتوما دابا شوفوا مباشرة حداكم، ها هو رجعت داك ال brillance ديال الرخام. ان شاء الله تكون هذه المعلومة نفعتكم. تبارك الله عليكم، نتلاقاو في فيديو اخر وفكره جديدة.